بلشت. بس الدولة بتنظم كل شيء يجي يشتغل السوري، بس مش مليون شخص على 100 شخص لبناني. هيدا مش بلدهم، جايين منهجين لهون عادي، بيجيبوا معهم مصايب. يروح يشتغل ببلدهم، بيكسروا للبلد. لا بيقبل يشتغل ولا بيفهم اللبناني يشتغل، بس بالحكي طفاز قد ما بدك. هيدا بغرفة واحدة ال50 بياخذوا فيها، هي لبناني عم يقبض 50,000 و40,000. اللبناني رايح عليه، اللبناني مع التراكتر فيه. عامل سوري لانه عامل سوري ب 20,000 بيشتغل ما بياخذ شيء وما بياكل شيء، بيروح لعنده على سوريا بيعملوا له بلاوي. انا رحت اشتري على الثمن لبقراتي، ما قدرت اشتري، اجى السوري اشترى ومش دفع مصاري قد السوري مش عم يدفع ضرائب. هاي انتفاضة الثلاثاء 15 أذار. Our mandate is to support people who have been displaced by conflict. الأمان كنا مرتاحين مثل اللي كان هدوء تام وإجت عاصفة. My name is Carlo Garadi. I'm the country director for the Norwegian Refugee Council (NRC) in Lebanon. كنت حاسة إنه خلص الأزمة بتنتهي. شو يعني أمان؟ أمان كنا قاعدين ببيت بشيء نملكه إلنا، يعني بين أهلنا بين ناسنا بوطننا. NRC started as an organization after the Second World War, helping refugees who were displaced from the conflict. بس ما صار هيك. Now we operate in more than 30 countries. We work in countries where there are conflict displaced people. So here in Lebanon we're working in response to the Syria crisis, but also with the Palestinian refugees, other refugees and the Lebanese as well. كلمة لاجئ شو بتعني؟ شو صارت تعني لهند؟ ما بحب أذكره لأنه بس كلمة لاجئ كتير صعبة كتير غصة. لاجئ يعني عم يدور على أمان وبس هي اسمها لجوء، معناها شيء مؤقت، بس حتى يعني ما في أمان. ما بعرف شو بدي لك، يعني ماني عرفانة اشرحها لأنه ما بحبها. قلت لي هند انك بترسمي صح؟ ايه. فينا نشوف الرسمات؟ رغم اني خفت، بس رغم هيك ما كنت حابة اطلع من بلدي. اكيد ما ضل في امان لانه صار في كتير احداث قدام عيني. طلعنا كذا مكان، يعني احسن انه ما نبعد عن وطننا، بس ما مشي الحال. هو خياري بس خيار اجباري، يعني اضطرينا وطلعنا برات سوريا. هيدينا ورا الجوري هون. رباه افتحي. So in this case, of course, refugees from Syria in the region, and now we're looking at more than 1.5 million just in Lebanon. It's a huge impact. You can imagine already on a small country, geographically crowded, having 1.5 million people coming into your country on top of the refugees from Palestine as well, places a huge burden on services, on the capacity of the host country to respond. So organizations like ours come in to support and provide assistance and services to those refugees who have sometimes very specific needs linked to their status as refugees. بيت ونار وحشيش على الأرض. بحب الوالد أنا بحب الوالد مثل ماما. وهنا بس اسمعي كلمة بيت شو بتتذكري؟ شو بتذكرك البيت؟
بتذكر أكتر شي بيت بيروت. بيت بيروت؟ ايه كنا هونيك ساكنين. كنت تحبين هذاك البيت؟ ايه أحلى بيت سكنت فيه. ليه شو كان حلو فيه؟ لأنه كان عنا جيران تحت وننزل نلعب ونطلع ونضل يعني ما في حدا حوالينا كتير، ما في طجة وما في مثل خيام ونطلع. ما حبيت الخيام. ما حبيت الخيام. هي أول انتفاضة صريحة ضد النظام السوري، ما في واحد من وصار عندنا هالمخيمات تحت تنظمت بمساعدة الأمم المتحدة، ويعني استوعبت في عنا تقريبا احنا حوالي 30,000 نازح إذا مش أكتر، وعلما انه سعدني عدد سكانها 15,000، يعني هن قد سعدني مرتين. كم مخيم تقريبا في بسعدنية؟ في تقريبا شي 112 مخيم. كل مخيم له رقم؟ كل مخيم له رقم. المخيم هون 005. وشو اسمه؟ اسمه خليل الزعبي. بسوريا زوجك كان يشتغل، شو كان يعمل؟ كان شغله كتير منيح الحمد لله، كان مردوده كتير للبيت منيح. أقل شي كنت قاعدة ببيت يعني الملك لله، وجوزي يروح ويطلع على شغله يجي على بيته يجيب يعني شيء للأولاد. يعني هلا وين أول ما جينا كتير كانت صعبة، لا الحمد لله تأقلمنا، كان شغله كتير منيح الحمد لله. اوكي ها سكرتني بأيام سوريا هلا. يعني أنا قبل ما أجي لهون كان عم زبطت بيت، كان كتير بيتي حلو، كنت يعني بس بدي أحلم أعيش بهالبيت الحلو، بس سبحان الله عد ما هيك صار رمضان وبلش الضرب طلعنا. قديش صعبة؟ قديش شيء؟ Whose duty? I'm not sure. Why the rich countries always like they go down like we can support you financially, but we want hosts of those people. It's a very good question, and it's something that we keep pushing as NRC, because it's right that aid and support comes to hosting countries. No one will ever take all the Syrian refugees, and we shouldn't either. Most people want to stay close to home. Most people want to have a chance to go home in the near future. But there are a huge number of people for different reasons, because of special concerns, because of special issues they might have, relatives living abroad, whatever it might be. They need to be resettled. They should be resettled, and the quotas are extremely low. جوا لا حمام ولا شيء، تفرج ما في حمام. طلع ضرب خشب ريال طلع شايف. Recently, the Biden administration for the US has changed that, but that will take time to kick in. And we are saying other countries should be following the lead, not cutting aid from their budgets, increasing their numbers of resettlement places, because this is a global effort against a global problem, and it cannot be paid off by only giving money to hosting countries. ضابط الدولة بس مافيات كلها مافيات. ما بدك تصير الورا كيلو؟ هاي ما فيك تشيله لا هلا لمين قلت لي عم صور؟ انه تكون عم تعطي راتب اقل من المرتب اللي بيقبض الشخص اللبناني، فانت عم بتشجع اكثر العماله السوريه او العماله الاجنبيه بحد ذاتها. الورد الجوري بيعطي راحة للنفس وبيحسسني بأمل دائما في تجدد. بتطيب خاطر هالولاد بحفوضاته حليب فيه وبيعمل هيك. والله العظيم صار اني اقول لك اسمه هاي بنتي مرضانه اخذتها على الدكتور مشان لا فيني احفظها ولا اعطيها حليب. اسنانها انهدن من نقص الكلس ما فيني اقضيها. تحشي حالتهم والياسمين شعار بلاد ياسمين الشام. مساعدات السوريين ما بعرفها، نحن وي ار كفرينج هيدي الاريا، اوكي؟ هلا في عالم عم تيجي من اخر الدنيا لعنا ما فينا نساعدها، ليه؟ لانه نحن شغلتنا هون هيدي المنطقة، سو ديلي ما فينا، يو نو، النبع بيخلص. ذاتس واي نحن قد ما فينا عم نداري، اللي مسجل اسمه عم نبعث له، اللي مش مسجل ما عم نبعث له. Many of us, myself included, were here on the 4th of August and were, I think, deeply affected by what happened to Beirut.
As NRC, our job was to understand how best we could respond. Within 2 days, 3 days, we had our teams in the field, and we scaled up to have big housing reconstruction, shelter reconstruction program in Beirut. لما صار انفجار هون بلبنان كثير يعني كان علينا، يعني كثير كان صعب علينا، لأنه هذا كمان بلدنا الثاني. And although the work has continued and a lot of the needs on the face of it are being met, what we're seeing is that underneath what's being fixed, behind people's doors, the situation is increasingly worrying. كثير ناس والله يعني سوريين لما اجوا لهون كمان يعني تأذوا، يعني هربوا من سوريا اجوا لهون تأذوا أكثر يعني. I think 70,000 plus people just here in a few areas lost their jobs. So we're talking about a massive economic hit to thousands of families. People are going into debt, people can't afford the medication. So maybe the door is now fixed, the window is fixed, and the roof is fixed, but inside the house there are many worrying indicators. That's why we need to push very hard for these opportunities and jobs and getting people back on their feet. Because humanitarian assistance is important, it needs to be there, but it's also short term. We need to have medium and long term plans, which include social protection plans from the government to support those people who cannot work or who need assistance, and then job creation and job markets to be reinvigorated. أنا مش ضد إنه يكون في عمال سورية هون، بس في نسبة مش تتخطى الحدود إنه ياخذ كل أعمال اللبنانيين الموجودين هون، نسبة. كيف نحن بنهاجر لبرا تنعيش؟ طلع هون المي، طلع هون شلون؟ إذا ما نطلع بأميرة، قلتي لي عندك 3 بنات وصبي. الله يخلي لك إياهم. أميرة بعد ما بتعرف سورية، أميرة بتفكري بهالموضوع؟ أكيد. أنا أختي الأكبر منها بضل بحكي لها على سوريا، هي تقول لي شلون كان، يعني بدها توصف لها شلون بيتنا كان. حتى وقت بتدخل على بيوت تقول هيك كان بيتنا، قال لها ايه هيك كان بيتنا، يعني بيتنا كان حلو. تقول ايه متى نرجع؟ قال لي يلا بس تخلص ان شاء الله هالظروف هيك. إذا ما نحكي عن شي خطة ممكن تشغل اليد العاملة السورية اللاجئين، وبذات الوقت تفيد عجلة التصدير بلبنان. اوكي، هلا إذا نحن بدنا نحكي عن قبل الأزمة السورية على لبنان، نحن كان عندنا فوق ال 500-600 ألف عامل سوري بيجوا بشكل موسمي على لبنان وبيشتغلوا وهن فاعلين بالاقتصاد اللبناني. ولكن بعد الأزمة وخاصة بعد 2014 بطل في أي تسهيلات من ناحية إقامات العمل ومن ناحية الإقامات القانونية لهي تسهل عمل السوريين بلبنان، وبنفس الوقت لنقدر نحن نستفيد من قدراتهم الإنتاجية. مو لأنه أنا سورية عم بحكي عن السوريين هيك، بس السوري عنده طاقة تحمل كتير كبيرة. تعتبري من الأشياء اللي قطعت عليه؟ أكيد يعني أكيد يواجه هالصعوبات. بده يصير عنده جلادة، بده يصير عنده يعني بيتحمل أي شيء ليأمن أقل شيء قوت أولاده. أنا جنسيتي لبنانية، ورجيك جنسيتي كلهم. أنا عندي 7 أولاد، الله وكيلك عندي لا شغلي ولا عملي، عرفت علي؟ هقدر الزيت ما معي. The hardships that the Norwegian Refugee Council faced at the beginning of the Syrian crisis in 2011. So I think any organization which is working in a country has to support both the people, for example in our case the Syrian refugees or the Palestinian refugees, but of course the host population as well, not just the refugees but also the Lebanese. And this is really important to make sure the communities understand what we're doing, that communities understand why we are here, why we are working here, and of course our staff are all Lebanese. And they help us very much in helping to build that linkages with the communities themselves. ما هو مثلا ما عم يجي مثلا ياخذ شغل لبناني ويقول له انا بدي اخذ شغله، لا، ما هو اللبناني عم يختار. هلا الواحد لما يكون عنده أزمة، لما يكون عنده مشكلة، بده يلاقي حدا يحمله هالمشكلة، بده حدا يحمله المسؤولية. فالبعض ممكن يحمل للنازح السوري،
انه والله النازح السوري هو عليه عم ياخذ المصاري، النازح السوري عم يجي احسن مننا. هذا الكلام اليوم هلا صار واحد قال لي هيك، قال لي هن عم يجيهم كل شيء والى اخره. طيب ايش يعني مثلا شو عم ياخذوا مني ولا عم ياخذوا من ضرب الناس؟ بالعكس نحن لازم نستفيد من تجربة دول الجوار مثل الأردن وتركيا ومصر بأنه يكون في سياسات تضمينية واستراتيجيات لدمج قدرات اللاجئين السوريين بقلب الاقتصاد المحلي للبلد. إذا اجاهم مصاري بالنهاية عم يصرفوها عنا بالمنطقة، يعني كمان بدنا نحكي هاي عاملين لنا مشكلة، بس إنه مش عم ياخذوا من ضربنا شيء. المصاري اللي عم تجيهم عم يصرفوها عنا، الأراضي اللي قاعدين فيها أجارة للناس اللي من هون. إذا كانوا ساكنين ببيوت، على فكرة أنت رحت على المخيمات، بس في كتير سوريين ساكنين بالبيوت، مستأجرين بيوت أو مستأجرين كراجات، بياخد هالكراج وبيقعد فيه بيسكن فيه. هول أصحابنا من هون، بالإضافة في عدد كبير يعني من الموظفين بالأمم كمان من هون. يعني في سيئات وفي كمان في حسنات، بالإضافة حتى الأمم عم تعمل لنا مشاريع عشان لبنان ما استفاد من قدرات اللاجئين على أرضه، وهذا الشيء انعكس سلبا على الاقتصاد. نحن اللبنانية يعني عندي خي معقم بيقعدوا ضايعة، كانش في عندنا طلبة بيقعدوش، لا احنا مسؤول ضمانات يدفعوا له ضمان ومضامين. السوري أحق بيقعدوا بيكرموه وبيناولوه بيسلموه السيارات بيسلموه بعد شوي بيسلموه المرأة. There's no choice. You don't put your children on a boat knowing that you might not make it across the water unless you have nothing left to offer and no other choice. Any of us could be refugees. اللاجئون السوريون في لبنان يتلقفون كاللبنانيين أزمة اقتصادية غير مسبوقة. Now I speak as a father. If you have to pick up your children and you have to leave your house with a suitcase and go to an unknown land because you're that scared of what might happen if you stay, that can happen to any of us, and it's something that we all have to work to support people in that situation. كثير بحب. أصله شامل فنجان؟ لا هو تركي. صناعة تركية، بس الشام بيهتموا بطعم القهوة، طعم المنتج، الشغلات بيهتموا فيها كثير. شو قلتي لي اسمك؟ رماس. شو يعني رماس؟ يعني قلب الأناناس. يعبر عن قلب الأناناس.